السلام عليكم ورحمة الله، الصلاة والسلام على رسول الله. بنات، الفرق ما بين السبيب وما بين الخيط شنو هو؟ واش نخدم بالخيط او لا نخدم بالسبيب؟ يعني شنو نفضل او لا شنو اللي احسن؟ بالنسبة لي انا كنقول لكم الخيط احسن. علاش؟ حيت السبيب كيبقى سواقي، يعني الناس ديال الشوارك السواق، يعني الخدمة السوق هي اللي كتخدم بالسبيب، يعني الحاجة اللي كتكون سواقيه. الخدمة ديال المعلم الحقيقية كتخدم بالخيط، الخيط اللي يكون مزيان واللي يكون منطابق مع اللون ديال الخدمة. هذا هو الخدمة اللي كنقول انا. ومن غير هادشي كامل انه كيخرج لينا على هاد ال pièce هذا، السبيب كيخرج لينا على هاد ال pièce هذا، هاد ال pièce كيتجرح. انا بحكم تجربتي خدمت به ما هي مرة ما هي جوج، ولكن بدلت هاد ال pièce هذا على حساب انه جرح لي هاد ال pièce هذا. ومن بعد ما كيجرح لك هاد ال pièce، ملي كتعمل الخيط كيبقى يقطع لك. يعني هذا من الاحسن تخدموا بالخيط البنات. وزيادة عن ذلك ان البياسه فاش كتخدميها بالسبيب، فاش كتلبسها السيدة كيبقى يحك هذاك السبيب في عنقها في يدها، يعني السبيب ماشي ديال الخدمة اللي كتكون مزيانه. الخدمة اللي كتكون سواقيه هي اللي كتكون كتخدم بالسبيب. ومن الاحسن البنات خدموا بالخيط، الخيط يكون مزيان ومنطبق مع اللون ديال الخدمة.